صراحة الخطة اللي دايرة انايا قتاله واعره، حنا ما خسرانيناش امرابط عاوتاني وصافي، فهمتي؟ انا نقولك الخطة كيفاش دايرة. دابا الخطة غنديرو pressing، نضغطو على اللعابه، فهمتي؟ جبنا الكره هي هذيك، ما جبناش كره ماشي، فهمتي؟ والحلول الفردية، فين ابراهيم دياز الا كان في نهارو راه غيدير شي حاجة، الكعبي تا هو الا كان في نهارو راه غيدير لينا شي حاجة، فهمتي؟ دابا شنو واقع ياك؟ دابا نتوما راكم شادين معايا الخطة. انت اسمع دابا، الله يرحم ليكم بالوالدين، امرابط غنحطوه هنايا، الله يرحم ليكم بالوالدين، الله يرحم ليك بالوالدين، انت امرابط هنايا صافي. كرة قدام ماشي اللور، قدام قدام. راه نشوف جد بو هنايا هذا امرابط كيرجع اللور، راه غنخرجو ندخل بلاصتو العيناوي، فهمتي؟ ثانيا هذه المهمة، الحجوي، اي الحجوي هو اللي غادي يعطينا ان شاء الله شنو غادي نديرو شنو ما غاديش نديرو، فهمتي؟ اما هذاك اللي معايا اللي كيكون حدايا في جنبي حديت ولا حرج، انا تيزيدني حتى شي فكرة والو، تنقول له حنا راه كنغرقوا، واش انت تيقول لي دخل حكيم زياش، عاودتي ما كاينش حكيم زياش معنا، تيقول لك واه دابا شنو نديرو، اش غدير؟ ما عندك ما دير. المهم حنا راه ان شاء الله غنربحو تنزانيا بهاد الخطة هادي، فهمتو؟ pressing pressing pressing، هذا ما كان. وكنعسو بكري والله، لا كنعسو بكري والله، والله القسم يسدي لا كنعسو بكري. حنا نحلفوك وانت ما تيقناش، حشومه كاع والله، قلقتيني في هادي فاش حلفت لك انا وما تيقتينيش.